يا مساء الفل. في الفيديو بتاع المحشي طلبتوا مني ازاي نحضر الكرنب. عندي كرنبايه حطيت السكينه فيها كده جوه، وبعدين بحركه دائريه بفضل الف بالسكينه في الكرنب لحد ما اقدر اشيل الراس منها. بفصص الورق بالراحه جدا، وبعدين باخده اسلقه في حله على النار فيها ميه ورشه من الملح ورشه من الكمون، ممكن كمان تحطوا رشه من السكر. بنزل الورق بياخد من 10 ل 15 ثانيه مش اكتر من كده علشان نعرف نحشيه ونقطعه. بعد لما اتاكد ان الورق اتسلق مظبوط بشيله من الميه، وببدا ان انا افرده على صينيه او كمان احطه في مصفى لحد لما يصفي ميته ويبرد شويه عشان اقدر ان انا اقطعه بكل سهوله. بقسم الورقه كده نصين، وبعدين بالسكينه ببدا ان انا اتخلص من العرق اللي بيبقى في نص الورقه، وبتخلص منه خالص بشيله. وبعدين بلف الورقه رول كده على بعضها، وببدا ان انا اقطعها بمقاس 3 صوابع. بقطع ده بيكون عرض الورقه، وبعدين بفرد الرول ده وبقطع بمقاس 4 صوابع، وده بيكون طول الورقه. نقدر نحشيها كده بتكون شكلها حلو مرتب. وده كده الورق جاهز عندنا، نقدر ان احنا نفرزه او ان احنا نحشيه. ودي طريقه الحشو على الايد، انتوا برضو طلبتوها مني وبس كده. يا مساء الفل. بما ان الشتاء هو موسم الكرنب، فتعالوا نعمل مع بعض اكتر وصفة طلبت مني، وهي محشي الكرنب. نعمله مع بعض النهاردة بطريقة سهلة ونتيجتها مضمونة. اول حاجة عشان نحضر التسبيكة، حلة على النار حطيت فيها شوية من الزيت وبصل. حطوا بصل كتير لانه بيبقى طعمه حلو قوي. شوحتهم في الزيت لحد بقى لونه شفاف. نزلت عليه بمعلقتين من معجون الطماطم، قلبتهم مع بعض كويس. حطيت عليهم البهارات اللي هكتبها لكم تحت الفيديو، وما حطيتش ملح. حطيت عليهم لتر من عصير الطماطم، رشه من السكر، وهنسيبها لحد لما تتسبك. وكل شويه بنقلبها علشان ما تتحرقش. بعد لما اتسبكت هنبدا ان احنا نحضر الخلطه بتاعه الرز. عباره عن رز مغسول ومتصفي. حطيت الملح، وحطيت كمان شطه ودي حسب الرغبه، الخضره بقدونس وكزبره وشبت، وحطيت تسبيكه الطماطم، وهنقلبهم كويس مع بعض. وعلشان نحشي في الحله حطينا اعواد الخضره، حطيت ورقه من الكرنب المسلوق، بدأت ان انا احشيه. طريقة المبتدئين هي ان انت تحطي الورق كده على البورد وتبدأي تلفيه بالراحة وتنضفيه كويس جدا قبل ما تحطيه في الحلة. ودي طريقة المحترفين، على ايدك على طول. حضرت الشوربة، معلقة من التسبيكة على الشوربة وشوية من الملح. واهم حاجة ان الشوربة تكون مش واصلة لاخر صف في المحشي. وغطيتها بورقة من الكرنب، حطيناها 10 دقايق على نار عالية و25 دقيقة على نار هادية لحد لما استوى. وقدموه بألف هنا.